أنا بحب أحكي قصص الأمثال، نسمع مرات أمثال بس ما بنعرف القصة منين إجا المثل. في مثل كتير بحبه أنا، مثل بيقول اللي استحوا ماتوا. منين هذا إجا وكيف إجا؟ هذا فيه له قصة. واليوم راح أحكي لكم قصة اللي استحوا ماتوا. كان يا مكان، نحكي ولا ننام؟ طبعا نحكي، يلا نحكي. هاي زمان، مش زمان كتير، اليوم في بعد كمان حمامات تركية. شو الحمامات التركية؟ الحمام التركي هو زي بيت كبير بفوتوا عليه الناس، بتحمموا. في هناك ناس بليفوا، اللي بليف بسموه بلان، لأنه الليفة من نبتة اسمها البلان، البلاني. واللي بتليف النسوان يعني اسمها بلانة. دار بلاني اليوم نعرف عنن، هدول كانوا شغلتين يليفوا الناس من كلمة بلان. هذا الحمام التركي كان يفتح 3 أيام للزلام و3 أيام للنسوان. لأنه ما ينفعش يكونوا زلام والنسوان مع بعض، لأنه بفوتوا على الحمام بتزلبطوا بيشتحكوا كل أواعيهن. النسوان بتليف النسوان والزلام بليفوا الزلام. ويوم واحد بضل بالأسبوع بسكر الحمام وبيستريحوا أصحاب الحمام، هذا يوم العطلة. يوم من الأيامات كانوا يتحمموا النسوان، بس الحمام عشان يكون فيه مي سخنة ويكون فيه هيك بخار والوسخ ينزل عن الجسم، في تحت الحمام بالأرض هيك في محل بحطوا فيه حطب وولعوا نار والمي كلها بتصير سخنة. هذا هيك بصير المي سخنة في الحمام. يوم من الأيامات لما كانوا النسوان يتحمموا، الحطب أبصر كيف طلع، انحرق الحمام، صار في حريقة بقلب الحمام، صاروا النسوان يركضوا، يا ما يا خيا يا خيتا، اللي تركض لهون واللي تركض لهون واللي تركض لهون. شو بده يعملوا؟ الحمام انحرق، وين بده يروحوا؟ فصار في من النسوان اللي خافوا على حياتهم أحسن ما يموتوا من الحريقة يطلعوا برية الحمام، يطلعوا من دون ما يلبسوا وهن دم على الآخر. النسوان اللي بيستحوا يطلعوا هن هيك من دون ما أواعي ضلن وين؟ ضلن بالحمام، واللي ضل بالحمام مات. ليش؟ لأنهم استحوا. وهيك إذا مثل اللي استحوا ماتوا. طبعا اليوم احنا بنقول اللي استحوا ماتوا على اشياء تانية، بس قصة المثل اجت من هاي القصة. شكرا لكم، عن جد اللي استحوا ماتوا. شكرا لكم انكم سمعتوا القصة، وراح نلتقي بقصة تانية احلى من هاي القصة. اكبسوا على subscribe، القصص كلها راح تيجي لعندكم. اذا في عندكم قصة عن صغير عن كبير عن إشي، ابعتوا لي على البريد الالكترونيات مسجل هون قدام، شايفينه؟ هذا هو، ابعتوا لي. مرة على فكرة نسيت اقول لكم، اذا حابين اجي لعندكم احكي لكم قصص كمان ابعتوا لي على البريد الالكتروني او تليفون او اي شيء، مش عارف. ابعتوا مع الحمام الزاجل. باجي، حط الله باجي، حط الله. يلا الى اللقاء.